توا فقرتنا قبل ما نواصلوا مع الضيوف نتاعنا، دبارة اليوم. مرحبا بكم في دبارة اليوم. دبارة اليوم دبارة خفيفة في متناول أي عائلة تونسية. donc باش تتبعوني ساعة، تاخذوا ورقة وستيلو. دبارة سهلة برشا. الدبارة متاع اليوم حبينا نعملوا سليطة سميناها سليطة أمك حرية. سليطة أمك حرية. نخطفوا رواحنا الساعة الأقرب مظاهرة، ماذا بينا تكون مظاهرة سلمية. المظاهرة هذه فهمني ولا في وسط البلاد، حتى كان ما حبوش يركحوا المتظاهرين نركحوهم، voilà نخليهم هكا. في المظاهرة هذه نخطفوا من المظاهرة متظاهر يكون متظاهر سلمي، de préférence يكون jeune مثقف متربي ولد عائلة، لا عملت لا ايده لا ساقه. ناخذوا المتظاهر هذايا، ثم نحاولوا كل كتير وقدره ناخذوا زوز باجيت. لو كان ما ثماش زوز باجيت ناخذوا باجا. بعد ما خذينا زوز باجيت ناخذوا المتظاهر، واول حاجة نعملوها الساعة نفوحوه بال lacrymogène، نفوحوه مليح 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 مليح، نحاولوا بيدينا زاده نفوحوه بالكدا بالكدا لين يخرج الريحة. كيف كيف ناخذوا متظاهر اخر اصغر منه، كيف كيف نفوحوه بال lacrymogène لين يدوخ هكا ويستقطر. وقت اللي يدوخوا المتظاهرين بال lacrymogène، هذا مش متظاهر متعدي على روحه، اما زاده نفوحوه مليح مليح بال lacrymogène. بعد ما فوحناهم بال lacrymogène ناخذوا الباقه نتاعنا ونحطوهم الكل في الباقه، سامحوني كما قاعدين تشوفوا فارغة، ماذا بينا باقه صغيرة نحطوهم الكل في الباقه، ماذا بينا فيسع فيسع باش ما يبردوش، ونحطوهم الكل فوق بعضهم كي السردينه، فهمت؟ نمشيو من بعد المرحلة اللي بعدها ندخل عليهم الساعة بالسبان سبان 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 حتى يقر زيتو. بعد ما يقر زيتو نزيدوهم شوية lacrymogène، كل قدير وقدروها انت والمتظاهرين. بعد ما عملنا ال lacrymogène نخرجوهم يستقطروا شوية، وناخذوا القلقال ونحاولوا ندخلوا عليهم بالقلقال بالقلقال بالقلقال، عفوا بال matraque، ال matraque ال matraque ال matraque، الكل مع بعضهم، نحاولوا الكل مع بعضهم بال matraque بال matraque، وندقوا مليح، معناتها ندقدقوهم الكل، كل قدير وقدره حتى لين يحمروا بشوية بشوية، كل قدير وقدره. بعد ناخذوا شوية تعتيم، نمشيو لاقرب راديو ولا اقرب تلفزه ونعملوا شوية تعتيم مهم برشا باش الناس ما تشلقش، كل قدير وقدره. وقت اللي عملنا التعتيم ناخذوا كعيبه قارص نقصوها في اثنين ونحاولوا نعصروا لهم القارص في عينيهم بالكدا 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 بالكدا، نحاولوا حتى العينين الكل نعملوهم، وحتى الفم ما يسالش ما يقلقش. بعد ما عملنا هذا الكل الحشو نتاعنا بدا ظاهر وواضح. ناخذ الحشو هذا الكل نحطوه الكل مع بعضه، كله مع بعضه. هذا مازال ما تخبطش بالكدا نحاولوا نخبطوه، كان هربت ايدين ولا ساقين واحد نخلطوه ما ثم حتى مشكلة حتى لين يحمروا. بعد ما يحمروا يلزم يزرقوا كيما هكا، الساقين واليدين يتحمروا بالكدا بالكدا، وخاصة يزرقوا. وقت اللي يزرقوا نحطوهم الكل مع بعضهم في الجيار، نسكروا عليهم مليح مليح، خليهم يترنخوا هكاكا هكاكا مدة 15 يوم. نحلوا عليهم من بعد نلقوهم déjà ذايبين طايبين زبدة، وهكا نتحصلوا على سليطة بنينة، سليطة أمك حرية. جعفر كيفاش؟ مازال قارص؟ لا وفات بالنسبة لدبارة اليوم وفات. ان شاء الله الاسبوع القادم تحضروا الاوراق والستيلوات باش نعملوا دباره اخرى ان شاء الله، كسكسي القناص. اما ديما مفوحه بالتعتيم. بطبيعة الحال التعتيم لازم وضروري في الاكلة كيما هذه.